هاد الوجه غريب. مال وجهك؟ لا قلت لك زعما واش ما جاكش هاد الوجه غريب، ما شايفوش في شي بلاصة؟ لا. صافي. علاش؟ ها سولتك وصافي، اسمح لي. لا علاش، واش كنتعارفوا ولا شنو؟ نقدر نسمي ولا ما نسميش؟ لا ما تقدرش تسمي. نقدر نعطي غير عنوان ولكن ما نسميش. لا دابا شنو، واش كتعرف كتعرفوا من العائلة ولا شنو؟ من العائلة. من شكون، من جهة؟ دابا المشكلة انت قلتي لي ما نقدرش نعطي الاسم، هادشي علاش. نقدر نعطيك غير عنوان تقدر تعرف منه. شنو هو العنوان؟ الناس ساكنين في دومارس اللي عندهم خوهم في الطاليان وخيد واحد الانسانة من العائلة عندكم. لا الاخ ديالي اللي واخا ما يستاهلش زعما نقول عليه خويا، خايد واحد الانسانة من عائلتكم، هما اللي ساكنين في دومارس وكيمشيو للطاليان. انا راه كنت اول مرة غنعرفك كنتي ديك الساعة يلاه بديتي تقرا القران. المهم سي كنتي ساكنة انت معاهم تما؟ واش عرفتيني ولا لا؟ عرفتك، انت اميره. هي انا السي الفقير. راه توفات الوالدة. فراسي والاخ ما عقلش عليا والخوت ما عقلوش عليا وبزاف د الحوايج طرا. ربي اللي عالم وحق. عرفتي ديما ما تبورشتيني قسما بالله. عرفتي راه ديما كنت كنطلع معاك في ال live وكيدخلوا عندي الناس كيقولوا لي واش بصح الفقيه كيجي، كنقول لهم والله حتى كيجيني. وشحال من مرة كنت كنصيفط لك guest باش نطلع معاك وعمرك طلعتيني. كاع الحال كيدير. مات ليا ولدي و كيفاش نشرح لك هادشي اللي طرا. كنت فاش يلاه تزوجت انا وراجلي اشرف كان مسكين خدام. هادشي اللي طرا بسبب واحد الكسيده، واحد البوليسي ضرب اشرف ودفعو بموطور و9 شهور وهو بارك في الدار ما كيتحرك. انا ما كنطلق لا live لا والو، كنت حامله بنتي.